ونبدي يوم جديد بعيون رحال بالاردن، وجولتنا اليوم راح تبدي بمدينة جرش. تعالوا سوية خلينا نستكشفها. جرش هي مدينة أثرية بشمال الأردن، واحدة من أهم المدن الرومانية القديمة، ويصير بها أهم مهرجان بالوطن العربي هو مهرجان جرش الدولي، اللي يضم فنانين عرب وفنانين عالميين همينه. وبعد جرش راح ننتقل لغير مكان. واجينا وياكم من بعد جرش الى قلب الجبال، الى عجلون. تعالوا خلينا نستكشفها سوية. من وسط الغابات الكثيفة والجبال أكيد حنروح قلعة عجلون أو قلعة صلاح الدين الأيوبي اللي هي صايرة بأعلى قمة بعجلون، ومن خلالها تقدروا تشوفون عجلون كلها. وبعدها قررنا نروح ناكل أكل أردني بعجلون، ونزلنا الحمص وزيت الزيتون واللحمة بالبندورة وأيضا الكفتة بالراشي. وأكثر شيء حبيته بالأماكن التاريخية هي البازارات اللي تقدرون تاخذون من عندها هدايا. ومن اعلى قلعة عجلون الى اليوم تنتهي رحلتنا بمدينة عجلون، وانتظرونا برحلة جديدة. أنا صراحة كلش متحمس لها، ويا ترى منو حيحزر وين؟